ايوه يا سمك. هتعشينا ايه اكل النهارده؟ انا هاكلك اكله النهارده عمرك في حياتك ما اكلتها قبل كده. ناكل ايه يعني؟ هاكلك اكل مزيكي. ريكا اما نشوف يا اخوي. هاكلك فشه وطحال النهارده. بابا انا جعانه، انت هتجيبني على شربي؟ حبيبتي لسه البهاريز جاي. لسه البهاريز جاي. لسه التقيل جاي ورا. هو ده. يلا يا حاجه. ولا يا بابا. اهو شوف الاكل جميل اهو. ده ممبار اهو. ممبار ما تكبر. بار. طب وده ايه؟ الكفته هي اللي انت بتحبيها كفته اهي. انا ما بحبش الكفته دي. لا، دي زي- بحب الكفته اللي ماما بتعملها. وهي دي احسن منها كمان. اما انا ما بحبش الكوارع اساسا. طب كمان شرب. كمان شرطه ماما ما دقت بحبش كده الشرب. دقت كده والله دي احسن من اللي هو لو كمان شرطه. وايه ده يا بابا؟ هنا ومخلي.